يعني قد ما اوصف لكم واحكي لكم انه هيدا الكيك كتير ناجح، عملته بالخلاط وبطحين gluten free، ما بيأدي. لازم تجربوه لتعرفوا تشوفوا النتيجة بعيونكم وتذوقوا الطعمة. لهيدا الكيك انا بدي بالخلاط 2 بيض، عليهم فانيليا، وعليهم 3/4 كوب من السكر، وخفقتهم كتير منيح مع بعضهم، ورجعت حطيت عليهم نص كوب من الزيت وكوب من الحليب. استعملت lactose free، وهيدا اختياري انكم تستعملوا هيدا النوع. وبس خفقتهم هيدي المكونات كلها مع بعضهم، حطيتهم بجاط وحطيت عليهم تقريبا كوب ونص من طحين خالي من الجلوتين، معلقة كبيرة من baking powder، رشة ملح، وحطيت كمان 4 معالق كبيرة من الكاكاو الخام يلي مش محلى. وأكيد ما في داعي أذكركم إنه لازم تكون مكوناتنا كلها gluten free و celiac safe. واللي بيتابعني لأول مرة، أنا داليا بعمل وصفات خاصة لمرضى السيلياك، يلي عنده كمان بيتضايق من الجلوتين. حطيتهم بدرجة حرارة 180، أخذ معي تقريبا 25 دقيقة. انتو راقبوا فرنكم وشوفوا قد ايه بده وقت، ونتيجة ولا أطيب. ولصوص الشوكولا أنا حضرت لكم فيديو تاني لحتى تشوفوا هيدا الصوص كمان كتير طيب ورائع، وبتستفيدوا فيه مش بس للكيك، فيكن تزينوا فيه ال donuts وكتير اشياء. جربوه، كتير طيب وألف صحة.